السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في قناة المبروكي، كوزينتي هي راحتي. اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم طعام ديال نص فرندة، وكنقول لكم عواشركم مبروكه، وان شاء الله نصوموا هاد الايامات اللي بقاو لنا بخير وعلى خير يا ربي. المهم، انا هاد الفيديو حطيت لكم شوية بكري، ما غاديش يكون عندي الوقت، داكشي علاش بغيت نحط لكم هاد الفيديو. المهم، نتمنى من الله يعجبكم. اليوم ان شاء الله درتو الطعام بالتفايه والزبيب واللحم ديال الغنمي مع الحمص. المهم، انا قلت لكم راني حطيت لكم الفيديو، يعني حطيته شوية بكري باش يكون عندي واحد، يعني النهار اللي خصني نحط فيه هذا الفيديو باش يكون عندي الوقت غادي نكون لاهية، داكشي علاش. المهم، نتمنى من الله الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش like وال partage وتشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وشي commentaire زوين. بسم الله. هنايا عندي اللحم تاع الغنمي، عندي البصله مقطعاها شرائح طوال، وعندي الحمص مرطبه الليلة كاملة في شوية تاع الملحه، وعندي جوج حبات مطيشه مطحونين، عندي واحد الربيطه ديال القزبر والمعدنوس، وخلاص عندي الزيت. هنايا عندي كيلو ديال الطعام، غنعاود معكم المقادير. المهم، هنايا اللحم، المطيشه جوج حبات كبار، هذا الزبيب نخليه، الحمص مرطب واحد الفتيته نتاع الملحه. ضروري ما نديرو واحد الفتيته نتاع الملحة في الحمص من نكونوا نرطبوه. بسم الله. درت هنايا الزيت، غادي ندير اللحم، درت واحد الفتيته نتاع الملحه. اللحم ملي كنكونوا نشحروه بلا ملحة ما كيعطيش الريحه، بصح عندنا معاه واحد الفتيته نتاع الملحة كيجي بنين وكيعطي يعني ديك الريحة ديالو كتجي زوينة. المهم، هنايا اللي نشحر اللحم، هنا درت واحد الدويمه تاع زعفران الحر. كان عندكم زعفران الحر ديروا زعفران الحر. دابا هنايا غادي نشحر هاد اللحم هذا، نشحرو مزيان، ماشي حتى يتقلب، غير نشحرو كنحس به شحر صافي غادي نحيدو. وصافي غادي نجيب دابا غادي ندير عليه، غادي ندير البصله، هنايا عندي البصله ديك الحمراء، وهنا خلاص درت شوية تاع البزار الكحل معلقه صغيرة، البزار ما كنديرش التحميره، درت معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، وواحد شوية تاع الملحة. صافي هنا خليتو تشحر، خليتها تشحر واحد شوية ودرت الماء. صافي غادي نزيد عليه الحمص وغادي نسد الكوكوط ونخليه يطيب على خاطرو. صافي هنايا غادي نمشي نوجد التفايه. درت البصله ودرت شوية تاع الزيت على حسب واحد 3 معالق، ودرت واحد شوية تاع القرفه، واحد شوية، سمحوا لي، معلقه صغيرة ديال القرفه على حسب معلقه صغيرة، يعني القرفه غادي تطلق اللون كحل ما خصناش نكثرو. ودرت واحد شوية تاع البزار الكحل وواحد شوية تاع الخرقوم، ودرت شوية تاع السكر، واحد يدير على حسابه 3 معالق، اللي ما كيبغيش الحلاوة يدير 2 معالق، هنا غير معلقه صغيرة راني كل مرة راني نزيد وحده. صافي وهادي ندير الزبيب وهادي نسد هاد الكاسرونه، ما هادي ندير حتى فتيته نتاع الماء. شنو هي؟ نقصو يعني النار تكون مهيله، تكون غير شمعة هكا، يعني ما خصهاش النار تكون مجهده. صافي هادي نسد عليها ونخلي التفايه طيب. ودابا غادي نمشي نوجد. معاهم. بسم الله. هذا هو الطعم اللي كندير دائما اللي كنستعملو. صافي هنايا غادي نجيب ندير واحد الفتيته نتاع الملحة، وندير واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت، انا كنكون شي مرات نسجل، كنكون شحال ما تنوضو كندير، يعني كل مرة كندير يعني نمره. كيدخل ولدي كيبدل لي، الدراري كيبغيو يلعبوا كيبدل لي اللون تاع الضو. دائما الفيديو عندي فيه مشكل. المهم سمحوا لي شوية على صوتي، راه ما قداش نهضر. صافي هنايا درت الماء وهذه رطب تاع مزيان، ماشي مزيان، المهم نرشو بالماء وصافي. صافي غادي نديرو يتفور. ديما اللي مزروبه بالطعام، يعني مثلا نهار الجمعة ولا نمشي ليه الحال ولا نديرو الماء سخون، الماء سخون بزاف باش كنفزكو الطعام. صافي هنا قلت لكم راني دايرة دابا البرمة تسخن، وكندير فيها واحد الفتيته نتاع الملحة، وكان اي فتيته ماشي بزاف، وكندير واحد المعلقة ديال الزيت باش ما كتكحلش البرمة. صافي هنايا الطنجره هي قريبه الكوكوط قريبه طيب. غادي نزيد لها واحد شوية. صافي المهم هنايا زدت واحد شوية تاع الماء وزدتو طايب. خصنيش ندير الماء بارد باش داك الحمص ما كيقساحش، كيولي بحال اللي ما طايبش. هنا رديت الطعام فوق اللحم. صافي هنا نمشي نحرك التفايه. راني ما دايرش فيها الماء، ولا درتو الماء على البصله من تكون طيب هذه تبقى ديك البصله تما ما غاديش طيب. صافي هنايا غادي نولي نزيد عليها واحد الفتيته ديال الملحة، فتيته، ونخليها نسد عليها ونخليها طيب على خاطرها. وهنايا غادي نمشي نقلب الطعام باش نرشو. ندير شوية الماء، ما هادشي نكثر باش ما يجيش داك الطعام معجن. باقي سخون، خصني ندير واحد شوية تاع الماء. صافي هني كنبقى دابا انا درت واحد شوية نتاع الماء، واحد المعلقة ديال الزيت ما بينتها لكمش. ضروري دائما كنكونوا نفوروا الطعام كنديروا الماء وكنديروا واحد الفتيته حتى كيتفور، واخا كنديروا الملحة في الاول وكنديروا الزيت، كنوليو نزيدو واحد المعلقة ديال الزيت، يعني في التفويره الزوجة ولا الثالثة ولا الرابعة. المهم خصنا نزيدو واحد المعلقة ديال الزيت باش كيجي داك الطعم بنين. صافي هنا غادي نرجعو يتفور الطعام. انا دائما كندير له 4 نتاع التفويرات، تفويره يعني الثالثة كندير فيها الماء والرابعة ما كنديرش فيها الماء. صافي هنايا هاني ساليت كلشي، وجدت فايه المرقه ديال الطعام هي واجدة. ودابا ما علينا الا نقولوا بسم الله. ونسكيو القصعه ديالنا. صافي هنا كندير اللحم هو الاول. الله يا رسول الله. صافي وهنايا نحط نكمل بعد هاد اللحم وندير الحمص والطعام ديالنا، القصعه ديال الطعام ديالنا ها حنا وجدناها. نتمنى الله تعجبكم. ودائما كنديروها يعني دائما في النص ديال رمضان كنحطوا، يعني ضروري كيكون الطعام في 27 وفي النص ديال رمضان كنقولها يعني في 15 كنديروا الطعام. المهم هذا هو الطعام ديالنا. نتمنى من الله يكون عجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش ال like وال partage، تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وشي commentaire زوين. انا قلت لكم راني حطيت لكم هاد الطعام بكري، وبصحتكم وراحتكم وعواشركم مبروكه.